السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم شباب الثانوية والإعدادية وأي حد بيتفرج عليا من أي حتة في الدنيا؟ بعد غياب طويل رجعلكوا تاني بسلسلة النصايح اللي بنقدمها هنا على القناة. في البداية لو ما تعرفونيش، أنا ريهام سعيد، طالبة في الفرقة التانية، جامعة اسكندرية، كلية طب أسنان، أول دفعة من دفعات التابلت. بقدم نصايح وفيديوهات تحفيزية للطلبة في سن الشباب. بس النهاردة النصايح بتاعتنا مش متعلقة قوي بالدراسة قد ما متعلقة بالحياة الاجتماعية بعد الدراسة وأثناء الدراسة. غالبا معظم اللي بيسمعني من الشباب من عمر 16 15 لحد عمر 20 19. أغلبهم في الفترة دي بيمر بمراحل مختلفة، بس في الغالب هي بتكون مرحلة المراهقة. مرحلة المراهقة دي أو سن الشباب ده محتاجين نتعلم فيه حاجة مهمة أوي أوي أوي، أكتر من إن أنا أقولك ذاكر، أكتر من إن أنا أقولك اعمل جدول مذاكرة، أكتر من يقولك اختار المدرس بتاعك. أكتر من كده بكتير، في حاجات مهمة أوي الفترة دي نتعلمها أكتر من الفيزياء والأحياء والكيمياء. حاجة ليها علاقة بينا إحنا كأشخاص، هتبقى جزء من مجتمع جاي. يمكن الفيديو ده أنا مسجلتش زيه قبل كده، ولكنه النصايح اللي فيه مختلفة شوية، وأعتقد إنها بإذن الله هتعجبكم وهتحسوها قريبة جدا ليكوا، لأن أنا واحدة منكم في نفس سنكم، بمر بنفس الحاجات اللي انتوا مريتوا بيها أو لسه هتمروا بيها. فأعتقد إن احنا لغة التفاهم ما بيننا هتكون أوضح من أي حد ممكن يتكلم في حاجة زي كده. في الفترة دي احنا محتاجين نتعلم ونعرف كويس قوي هو احنا عايزين نبقى مين. يعني لو كل واحد سأل دلوقتي السؤال ده لنفسه، هو انا عايز ابقى مين؟ وفرق كبير قوي بين ان انا عايز ابقى مين وان انا عايز ابقى ايه. لاني برضو مش بتكلم عن مسمى وظيفي او كلية معينة نفسك فيها، لا، انا بتكلم عن حاجة اعمق من كده بكتير. انت عايز تبقى مين؟ عايز كمان سنة 2 3 5 10 يبقى شكلك ايه؟ دماغك ايه؟ تفكيرك ايه؟ شخص متدين ولا عادي؟ شخص ناجح ولا نص نص؟ ولا شخص مش فارق معاه اصلا الحياة ولا الدنيا ولا الاخرة؟ انت عايز تبقى مين؟ لو قدرت تجاوب على السؤال ده بجد من كل تفاصيله، وعرفت ازاي توصل لكل حاجة من الحاجات اللي انت عايزها، اضمن لك حياة سعيدة مستقرة ومرتاح فيها نفسيا. على سبيل المثال، انا مثلا لو هنفترض ان انا شاب، فانا شاب نفسي لما اكون قدام شوية اكون متدين، اكون جسمي رياضي، اكون ناجح جدا في الحاجة اللي بعملها ايا كانت هي ايه، اكون شاطر جدا في شغلي لو انا بشتغل مثلا جنب الدراسة، اكون ابن بار بوالديه، اكون واكون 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 واكون. طيب عرفت انت عايز تبقى ايه؟ هل مجرد انت عايز تبقى كذا وهتسكت؟ لا، انا عايزة ابقى رياضي صح؟ يبقى من النهاردة ادور على اقرب جيم مناسب ليا، اظبط مواعيده مع مواعيد دروسي مع مواعيد مذاكرتي، ابدأ انزله بشكل مستمر، ابدأ اتبع نصايح ليها علاقة بالتغذية، ب... ب... يعني ليه علاقة بمجال الفتنس عموما. ممكن لو جت فيديوهات قدامي بتتكلم عن نفس الموضوع هتابعها، هبقى مهتم ليها، هستفيد، هكرر الحاجة دي ومش هوقفها أبدا.
فبعد سنة 2 3، ولو اني متأكدة ان النتيجة هتكون في خلال شهور، هتلاقي نفسك بقيت شخص رياضي عنده عضلات، جسمه مع الوقت بيبقى حلو، صحيا بتبقى لائق، بيبقى شكلك جميل، تبقى لبسك مظبوط عليك، تبدأ توصل لنتائج الحاجة اللي انت كنت عايزها، الحاجة اللي انت فعلا حددتها. طب هنفترض مثلا ان انت شخص عايز تكون متدين، هتبدأ من النهاردة تواظب على صلواتك، تبدأ تسمع قرآن كتير وانت بتذاكر، تشغل دايما جنبك قرآن عشان تبدأ تلقط منه وتحفظ، تلقائيا هتلاقي نفسك بتردد معاه مع الوقت. لو جات قدام منك دروس دينية هتسمعها في فيديوهات مثلا، هتبقى عامل ان كل اسبوع انا في فيديو لفلان الفلاني مثلا مدته ساعة بسمعها محاضرة دينية، وهتستمر على الموضوع، مش مجرد هتعملها مرة. مع خلال شهور وسنين بسيطة هتلاقي نفسك وصلت لان انت شخص متدين متقي، فاهم كلام ربنا، فاهم دينك ايه، عارف حدودك، عارف اللي ليك، عارف اللي عليك، انت وصلت. نفترض مثلا ان انت دلوقتي عايز تبقى شخص شاطر جدا في المذاكرة جدا، نفسك تبقى دايما اشطر واحد في اي حاجة بتعملها خصوصا في المذاكرة. هتبدأ انت مع نفسك بقى هتحس ان انت، هو انا لو عايز ابقى كذا، لا ده انا لازم اذاكر، ده انا فعلا ده اشطر واحد، ده مستحيل يكون بيرجع من الدرس يلعب ولا ينام، اكيد بيرجع من الدرس يغير هدومه ياكل ويقعد يذاكر، انا هعمل كده. اشطر واحد في المذاكرة لازم يروح الدرس في ميعاده، ما يروحش متأخر، ما يروحش بدري قبلها بساعة ويضيع وقت. اشطر واحد لازم يقعد طول الحصة مركز. اشطر واحد لازم ما يروحش الدرس غير وهو مخلص الحاجات اللي عليه. عقلك تلقائيا هينبهك للحاجات اللي المفروض تعملها لو انت فعلا مفهمه ان انت عايز تبقى الشخص الفلاني في الحاجة الفلانية. فلانة مثلا نفسها تتعلم حاجة معينة، تلقائيا بقوانين الجذب وبربنا كمان بيسهل لك الطريق. لما ربنا بيشوف حد عايز يعمل حاجة حاطط النية الكويسة ان هو يوصل لحاجة معينة، ربنا بيساعدك. تخيل لما ربنا بنفسه يساعدك، تخيل المعونة شكلها تبقى عاملة ازاي. ده انت لو حد توسط لك في حاجة تحس ان انت عايز تشكره مش عارف تعمل له ايه. تخيل لما ربنا بقى بعظمته وقدرته يقف في ظهرك ويشجعك على الحاجة اللي انت عايز تعملها مادام الحاجة دي كويسة. طيب على النحو الآخر، لو انت شخص مقرر ان انت عايز تعيش عادي، ممكن مع الوقت هتكون سايب نفسك طبعا، فممكن مع الوقت مغريات تبدأ تتقدم لك تروح لها، زي مثلا حد يعرض عليك سيجارة فتشرب سيجارة، تجرب مثلا تعجبك، ما تاخدش بالك انت عادي، فما تاخدش بالك انت بتعمل ايه اصلا، مع الوقت لسه بتشرب سجاير. بص كده على نفسك كمان 4 5 سنين، شخص تعبان عنده كحة بدأت تظهر على وشه أعراض الشيخوخة وانت في سن الشباب، وشك يكرمش، تسمر، شفايفك تبقى مزرقة، عينيك محلقة، وحاجات تانية كتير وحشة. ليه؟ لأن انت هو بالظبط يعني انت عبارة عن عاداتك اللي بتعملها. في كتاب اسمه العادات الذرية، حلو قوي ليكوا في السن ده، انا حاليا دلوقتي بقراه، وهو اللي غالبا استنبطت منه الفيديو ده. وهو بيتكلم عن نفس الموضوع، ان انت لازم عشان توصل لحاجة معينة انت لازم تكون عارف انت عايز توصل لإيه، وعارف الخطوات اللي توصلك ليها، وقدرتك على الاستمرار في الخطوات دي هو اللي هيحدد اذا كنت فعلا هتقدر ولا لا. طيب دي نصيحة حبيت اقدمها لكم بشكل مختلف، اتمنى تكونوا فهمتوا قصدي، اتمنى تكونوا لمستوا النقطة اللي عايزة اوصلها. انا مش جاي اقول لكم ذاكروا، مش جاي اقول لكم ما تفوتوش حصة، رجعوا، اهتموا، الامتحانات قربت وكذا وكذا وكذا، ولا جاي اقول لك انت تقدر تذاكر وتطير وتحرر القدس وتعمل. لا، انا بقول لك انت عبارة عن عاداتك. الشخص اللي انت بين يوم وليلة ده مستنيه يطلع مش هيطلع بين يوم وليلة.
اصل انا هنام واصحى هبلاقي نفسي مقفل الشامل الجاي. ازاي الشخص عشان يقفل الشامل الجاي لازم يكون سمع كل الدروس، حضرها كلها كويس، راجعها كلها، حل عليها، فهمها، طبق عليها، خلاص ساعتها تروح ايوه انا باذن الله انا عملت كل اللي عليا، فباذن الله هوصل لاعلى درجه في الشامل. مش هقولك هتقفل، هتوصل لاعلى درجه ممكنه لو انت فعلا عملت اللي عليك. الموضوع كله يعني بيتوقف على قدرتك على المثابره. انت شخص قادر تلتزم باللي بتقوله، ولا انت شخص بتهزر وجاي تضيع وقت؟ ودايما بقول لكم انتوا في الفترة دي مش بس محتاجين تنموا جانب الدراسة، انتوا كمان محتاجين تنموا الجانب الأخلاقي عندكم، الجانب الديني، الجانب النفسي. لو شخص مثلا عنده مشاكل نفسية، تعبان نفسيا من حاجات مضايقاه، لو فكر ان هو يتعالج نفسيا، في على فكرة فيديوهات وحاجات كتير حلوة جدا على اليوتيوب، في مواقع كتير كويسة. لو قرر ان هو مثلا كل يوم هيسمع فيديو لدكتور نفساني معين على اليوتيوب هو بيرتاح له، الفيديو ده ممكن يكون نص ساعة، ربع ساعة كل يوم، تفتكر بعد 5-6 شهور الشخص ده هيبقى عامل فين؟ نضجه هيبقى فين؟ وعيه النفسي هيبقى فين؟ هيكون قادر يحيط بجوانب كتيرة ويلم بيها، هيكون شخص تاني فعلا في النقطة اللي هو قرر ينمي نفسه فيها من خلال العادات. ليه؟ لأنه قرر بجد انا عايز ابقى 1 2 3. وانت كمان دلوقتي طلع ورقة وقلم واكتب انت نفسك تبقى انهي شخص، انت نفسك تبقى مين، نفسك تبقى مين، نفسك تبقى زيك زي الملايين اللي بييجوا يتلاشوا مع الزمن وملهمش اي اثر، ولا نفسك يبقى ليك بصمة معينة في الحياة، حاجة معينة تكتشفها باسمك، تخترعها باسمك، حد معين انت محتاج توصله. الحد ده هو هيكون انت بس في المستقبل، بس بالصورة اللي انت رسمها لنفسك. انت شايف نفسك ازاي قدام؟ شايف نفسك ناجح وفوق وفي قمة المجال اللي انت شغال فيه، او في قمة المجال الدراسي او اللي انت حاليا فيه، ولا انت مجرد انسان هيجي وهيمشي وهيجي غيره كتير وزيه كتير، مش هيضيف اي حاجة لأي حد حتى نفسه. محتاجين نقف كلنا مع نفسنا، محتاجين نعرف هو احنا عايزين نبقى مين، هو احنا اصلا بنعمل كل ده ليه، هو احنا اصلا بنعمل ولا سايبينها سبهلله وما بنعملش. اليوم بيعدي عندك عادي كده، ولا ما بينتهيش غير لما مفروضك تنتهي، غير لما مثلا الحصة بتاعت الجيم بتخلص، غير لما تكون مذاكر الحاجات اللي وراك، غير لما تكون مساعد باباك ومامتك حتى لو بحاجة بسيطة، حتى لو بكلمة طيبة. محتاج تعرف، محتاج تعرف دورك في الحياة. العمر بيجي مرة واحدة واحنا مش هنعيش كل يوم يا عالم. احنا النهاردة يعني انا دلوقتي بسجل الفيديو، يا عالم انا هلحق انزله ولا هموت قبلها، محدش ضامن عمره. استغلوا كل دقيقة في حياتكم. الموت في سن الشباب بقى كتير قوي، محتاجين نرجع لربنا، محتاجين نفتكر احنا جايين هنا ليه اصلا، احنا ايه وظيفتنا، احنا بنعمل ايه. احنا جايين ناكل ونشرب وننام ونروح الدرس ونرجع وخلاص؟ معقول ربنا خلقنا عشان ولا حاجة؟ لا لا، ربنا ما خلقناش عبثا ابدا، حاشا لله. كل واحد لينا، كل واحد فينا ليه دور معين وليه حاجة معينة جاية يعملها. اتمنى تكونوا فهمتوا كلامي وفهمتوا قصدي، وبس كده. بشكركم على دعمكم الدايم في الفيديوهات وكلامكم الجميل، حقيقي شكرا جدا ليكم، واتمنى دايما اكون بساعدكم. بس كده.